خوت اللي خلاني ندير هاد، كندير فيديو ضروري ما خاصو يكون sonnette. سمحوا لي قطعت، كملت l'appel. شكرا لهاد الناس اللي كيصونيو ليا، شكرا ليكم بزاف، اعتز بهاد الشهادة ديالكم. شكرا للناس اورفود. دابا يلاه قطعت من واحد الاخ خدام في وكالة ديال السياحة يمكن، ومجرد قال لك صونيت لك باش ما ترجعش للور، ما تستسلمش، بقى باش ما ترجعش للور، ما تستسلمش، بقى غادي في داك الشيء اللي كدير. شكرا هاد الناس بزاف كيصيفطوا ليا بحال الناس بزاف كيصيفطوا ليا بحال موك بزاف. شكرا لكم. انا كيجيب لي الله راه ما كندير والو، انا عادي كنهضر بعفويتي، بطريقتي، بشخصيتي، ما كنتصنع ما كنتملق، عادي كنقول شي حاجة اللي بغات توصل. انا دائما كنقول للناس ديروا salaire ثاني، دير خدمة ثانية باش توصل لداك الشيء اللي بغيتي. اما salaire fixe يضمن العيش ولا يضمن الغنى. خدم فاش ما كان، ما تهاونش. نرجع للموضوع الاخر، هي ديال الناس اللي غيتعزلوا خمسة خمسه. ماشي انا اللي غنعزلهم، الناس اللي كتصيفط ليا، كتصوني ليا. انا ما كرهتش نساعد كل شيء، ولكن العين باصره واليد قصيرة. فوق الاستطاعة ديالي راه الغطاعه ديالي راه الغالب الله. شي حاجة اللي قدرت نديرها غنديرها، قدرت نديرها غنديرها. اللي غيعزلوا هاد الناس هو سيمو، امي مليكة واميره الروينه والبلباله واميره الروينه والبلباله. مجرد باش يعزلوك خاصك تكون دير abonné في تيك توك، في فيسبوك، في اليوتيوب، ودير commentaire، فيسبوك، في اليوتيوب، ودير commentaire. اما انا راه ما نعزل حتى حد وما كرهتش نساعد كل شيء، ولكن راه الغالب الله. راه حتى انا مقاتل بما ان غير انا من النوع اللي كنشوف مع الله ربي، والله الا انت اللي عتيسرى ربي، انت والله الا عتحل هذا الباب. املي مع الله ماشي املي مع الناس، ولا كنقول هذا غيعطيني ولا العاطي الله. ما كاينش اللي غيعطيك. تسنى كيقول لك لا انا راه محتاج هاد نكون من هاد خمسه، والله الا توجه غير لله. ما قادر يعطي الخول شي حاجة، ان ربي هو اللي كيعطي. خمسة اللي كاع اللي يربحوا راه ربي سخرنا لهم، راه كلشي ديال الله، كلشي ديال الله لينا، ما لينا والو. ونتمناو من الله ما يحشمنا مع حتى واحد. الانسان يجتهد فاش ما كان، تقاتل، اي حاجة بغيتي توصل لها توصل لها. خصها تكون عندك الرغبة والارادة والاجتهاد والثقة في الله سبحانه وتعالى، وكون قريب من الله، صلي صلاتك، دعي. علاش كيقول لك الرزق لمن يسعى وليس لمن يدعو؟ هي نوض صلي، دعي، ونوض توكل على الله، وربي راه ييسر لك. والخوت نتمنى من الله ما يحشمني مع حتى واحد، والله يسهل عليكم كاملين. شكرا على معزتكم ليا، اعتز بها من طنجه للقويره. شكرا شكرا بزاف. وغنعود ديما غنعود نحط لكم في العشية الناس كيفاش كتصيفط ليا باش تعرفوا هذا الشيء كيفاش كيوصل. شكرا لهذه الكمية اللي هاد النمرة تخلطات فيها الناس مع معجبين، تخلطات ليا فيها مع ال clients، تخلطات مع كل شيء. شكرا لكم بزاف، وكنتمنى من الله ما يحشمني مع حتى واحد، واللي تعطلت عليه يسمح لي. الله يجازيكم بالخير، والله يسهل على اي واحد، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. والسلام عليكم ورحمة الله.